بعضهم مو ارتداد واقعا، النوع حساسية تصير عنده هالشكل يسوي، مو محرز أنه صدق ارتداد عن الدين، لا. على فرض أنه إذا كان حتى إذا كان، شوفوا في زمن رسول الله صلى الله عليه وآله مو 1 و2 و3 آمنوا ثم ارتدوا ثم رجعوا، النبي ما عمل معهم معاملة المرتدين. وهكذا أمير المؤمنين صلوات الله عليه، هؤلاء الذين حاربوا أمير المؤمنين وشهروا السيوف على أمير المؤمنين صلوات الله عليه، وسبوا أمير المؤمنين ونسبوا أمير المؤمنين إلى الكفر، أما من وضعوا السيوف الإمام عليه السلام ما عاملهم معاملة الكفار، بس عاملهم معاملة المسلمين. ومجموعة من الفقهاء ومنهم المرحوم السيد الأخ يقول إذا ناس حصل لهم ردة نتيجة فساد عام إذا صار، هذا مو أحكام المرتد يجري عليها، كلام لا بأس به.